الفازة نتاع اليوم انا هبلتني على الاخر، déjà مانيش عارف كيفاش قاعدة تصير. باش نستعمل فيها الزرق هذوما، والورقة الاولى باش نستعملها هي السته، باش هكا بالعرض ونحطها هنايا، وال dame هذه باش بالطول العكس نتاعها وهي هوني. واول حاجة باش نعملها باش نجي ناخذ الستة نحطها في وسط ال dame، باش ما تقولوش فاس طلعش عملت حاجة نتاع magie ولا خفت يدين، باش نوريكم بالحق اللي الوراق راهم في وسط بعضهم. donc هنا عندي الستة ولا عندي ال dame، متفاهمين. الحاجة الغريبة شنو؟ انا ريتوها ال dame هذه مش ظاهره، كي ندزها انا كيما هك لهنا تقلبت ولات ظاهره ومن جهتين راوه، وباش نقرا في الكاميرا باش نجمو تشوفوا. donc نجم حتى نعاودها لكم. donc ندزها لهنا ولات ما عادش ظاهره، كي نرجعها منه ولات ظاهره. bizarre الحكاية. قلت برا خلينا نحاول نفهم كيف تصير الحكايه. قلت خلينا ناخذ ال dame هذه نحطها في الوسط كيما هك، ولهنا تولي عندي شطر ظاهر وشطر مقلوب، ونقطع الورقة في الوسط باش نشوف شنو صار. donc جيت منا وباش نقطع الورقة كيما هكا في الوسط، ولهنا انا تشوكيت. علاش؟ على خاطر لهنا déjà الورقة الخضراء هي شنو؟ هي الستة متاعنا وما فيها حتى شيء. ولهنا تشوكيت علاش؟ خاطر نلقى بالحق شطر dame ظاهر وشطر dame مقلوب والوراق عاديين. ما تسألونيش كيفاه، على خاطر déjà انا ما عندي حتى نكري فيها صارت الحكاية هذيا، الله اعلم. وكالعادة كان عجبتكم الفازة ما تنساوش تعملوا j'aime و follow، ومتلاقينا ان شاء الله في فيديو واحد اخر لتو نحاول نفهم الحكاية هذيا كيفاه. allez bye bye، ciao ciao.